انا لا بدي اشتكي عليه ولا بدي اسجنه، بدي اعرف شغله وحده بس. ايه شو هي؟ شو اللي خلاه يشك فيني؟ جاوبوا رئيف جاوبوا. سيدي في جماعة قالوا لي انه بده ينتقم منا لانه ما رضينا نجوزه اختي، مشان هيك خطفها. ومين هدول الجماعة؟ ما بحب احكي ولا بحب ارمي بلا على حدا. اول شيء ما صدقتهم، بس وقت شفت الفستان، فستان اختي بالبيت، صدقتهم. هذا فستان اختي وانت سمعتها باذنك عم تقول هذا الكلام. إيه شو فستان اختك خرطوا الخراط ومات يعني؟ شو كل البنات بفصلوا فساتين وعند نفس الخياطات. ايه رح اعمل حالي صدقت. هلا شو بدك؟ ما بدي شيء، بدي اياه يكتب تعهد انه ما يتعرض لي. شو رئيف؟ تكتب تعهد؟ بكتب سيدي بكتب. ايه؟ ها؟ الحمد لله يا رب، الحمد لله اللي انقضت على خير. الحمد لله والله. يا الله يرضى عليك، قوم غسل وارتاح لك شوي. ماشي يا مو بالاذن. سلمى الله يرضى عليكي، قومي سخني لقمة أكل لأخوكي بيكون جاي جوعان. أمرك يا عمو. الحمد لله يا رب، الحمد لله. هالمرة الله نفذ زهدي من بين إيدين أخي، بس مو كل مرة بتسلم الجرة. الله يرفع عنه البلا ويحميه إلهي. أنا بعرف أخي، وأخي حطه براسه وما رح يحل عنه لحتى يحاسبه ويحاسبني. لك أنت ليش عم تحكي هيك؟ لوين بدك توصلي بكلامك؟ أنا بدي أروح على بيت أهلي، رح أرجع لعندهم. لك يا مجنونة، إذا رجعتي لبيت أهلك رح يقتلوكي ورح يقتلوه لزهدي. أنا ما رح جيب سيرة زهدي بنوب بنوب، وإذا إلي عمل رح أعيش. الله يصلحك إلهي، والله ما بعرف شو بدي أقول لك. ما بدي منك شيء، بس سامحيني واستري ما شفتي مني. ولك الله يسامحك ويسمح عنك ويسترك إلهي. لا تجيبي سيرة، لا لزهدي ولا لسلمى. الله يحميكي ويحمي زهدي ويرفع عنكم البلا إلهي. دريت شو صاير لك رئيف؟ شو؟ طلعت على اسطوح بيت زهدي. ايه. حزير مين شفت؟ مين شفت؟ المستورة اختها. شو عم تحكي انت؟ لك شفتها بعيني. وين شفتها؟ على اسطوح بيتي. يا باطي باطي. الله يحميكي يا بنتي إلهي، والله قلبي مثل النار عليكي، الله يكون معك ويحميكي إلهي. انتبهي على حالك عفاف. طمنوا، أنا ما راح أجيب سيرة زهدي بنوم بنوم، وتأكدت إني ما راح أنساك. الله يكون معك يا يا أخي أنت شلون بتفوت على بيوت لحالها مع الأساطيح يا واطي؟ لك شو موتك معنا يخرب بيتك؟ لا قتالك يعني دلو. أنا قتالك. يا أهل الحرام، ريبة تلمني يا ناس الحقوني، لك أنا عندي ريبة تلمني، لك يا أهل. عفاف، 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 مشان الله لا تموتي، مشان الله لا تموتي. أنا مثل ما وعدتك مستحيل أتخلى عنك، ولا ممكن شيء يبعدني عنك إلا الموت. وأنا مستحيل أتركك، مستحيل أكون غير معك. زيدي، زيدي أنا بحبك، أنا بحبك. عفاف، عفاف لا تموتي، عفاف، عفاف، ولك عفاف لا تموتي. عفاف. عفاف. عفاف! عفاف!